ظهر القيصر كاظم الصاهر خلال حفله الغناء الأخير في مدينة هيوستن الأمريكية وهو يغني مع حفيدتي سناء وآية من ابنه الأكبر وسام، حيث قام كاظم الصاهر بالجلوس على كرسي وضم حفيدتيه إليه وردد معهما كلمات أغنيته الشهيرة عيد العشاق وسط تفاعل كبير من جمهوره، حيث تغني الحفيدة برفقة جدها للمرة الأولى. حيث علق كاظم الصاهر: طلبوا من عندي غنون رائع ما قدرت، هذول روح الروح. وتداول المتابعون صور كاظم الصاهر وفيديوهات مع حفيدتيه بشكل كبير ونشروها عبر صفحاتهم الخاصة وأثنوا على جمال طفلتين وعبروا عن محبتهم الكبيرة للفنان كاظم الصاهر.